انا دابا كنسمع شي حاجة في ال AirPods، يعني en même temps concentré مع الحاجة اللي كنسمعها، وفي نفس الوقت مركز مزيان في هاد la vidéo، اني عارف شنو غادي نشارك معكم. في نفس الوقت انايا في مكان public، كاينين الناس كيتحركوا، ما مسوقش ليهم، بحال ما كاين معايا حتى شي واحد. في نفس الوقت من مور la caméra جالس في مكان public، يعني الناس كيتمشاو، كاينين الناس كيتحركوا، وانا ما كيبان لي والو. انا الحاجة الوحيدة اللي دابا انا كندير، او العضلة او la concentration ديالي دابا هي معكم نتوما. انا باغي نهضر على واحد الموضوع اللي هو كيفاش نتكلم امام الناس، كيفاش نتحدى الخجل تاعي. وفي نفس الوقت تقدر تكون انت كتسمع شي حاجه، وفي نفس الوقت تقدر تكون نتايا نقدر مثلا انا دابا درت pause، نقدر نزيد مثلا ناخذ وقتي انني نقلب على شي information نشاركها معكم، في نفس الوقت راني كنهضر معكم. Alors انا ديما كنقول سيادنا، اقوى مهاره، اقوى عضلة يمكن لك ترينيها هي التركيز ديالك. اقوى حاجة يمكن لك développer هي التركيز ديالك. والناس اللي كيقدروا يهضروا امام الناس، يعني public، يعني انت واحد النهار انت ولا انت غتجيك المناسبة على انك توقف قدام الناس وتشرح، الا كنتي كتقرا ضروري مفروغ منها انك غدير une présentation، او واحد النهار غتلقى راسك كدير entretien، غدير شي حاجة ما مولفش انت كديرها. donc غتوصل لواحد المرحلة ما خصكش تكون منزعج ان الناس يشوفوا فيك. غتوصل لواحد المرحلة ان صوتك خص تولف صوتك تسمعو انت، وتولف صوتك يسمعوه الناس، وفي نفس الوقت ما تبقاش تفكر شنو الناس كيقولوا. المهم انت خصك تهضر، انت خصك تهضري، وفي نفس الوقت ندير اللي بغيت. يعني مثلا انا داير نظارات، دايرهم، داير les écouteurs، لابس داكشي اللي بغيت، كنحس براسي مرتاح total. كاين شوية البرد، كنحس براسي دافي. كان الصهد، غادي نحيد الجاكيطه، غادي نكمل معكم la vidéo. ما كنديرش مونتاج، يعني الفيديو كيجي دقه واحده، ما كنفكرش، ما عنديش سكريبت، ما عندي والو. المهم عارف حاجة وحده، هو داكشي اللي غادي نوصلو لكم في la vidéo هو اللي غادي يوصل. donc هذه مهارة سيادنا، او هذه une concentration. بطبيعة الحال ما غاديش نهار وليل غتعلمها، كتحتاج شوية وقت، كتحتاج شوية تدريب، كتحتاج شوية ثقة في النفس. الثقة في النفس dans le sens هو انه تكون عندك مهارة ك développer. انا ما كنامنش بالثقة في النفس. الكلمة ديال الثقة في النفس ما كتعجبنيش نستعملها، كتجيني شوية toxique. انا ديما كنقول الثقة في المهارات. بحال دابا انا ما كنعرفش نطيب، انا كتشوفوني ما كنعرفش نطيب، ملي كنتي نجيب واحد السيد professionnel ونجي نبدا نفهم عليه ونبدا نهضر اكثر منه، انا لا، ما يمكنش. انا ما عنديش هذه المهاره، ماشي قوي، ما عرفت ما نقول. غادي نجيب نجار، غنجيب designer حدايا، ما غاديش نبقى نتسطح. ولكن المجال نتاعي انا كنشوف راسي فيه، عندي مهارات، عندي معلومات، قرينا، تعلمنا، عندنا واحد الخبرة كنشاركها مع الناس. donc ما كيهمني حتى شي واحد، كيهمني هو نوصل رساله. بغيتك انت وانت تفهم نفس ال concept، انه في حياتك اليومية راك انت 12 عام او انت 16 عام، نتوما كتقراو في واحد المجال او عندكم واحد الخبره، donc خصكم تعرفوا كيفاش توصلوا هاد المعلومة للناس بلا ما تخجلوا، بلا ما تحشموا، وتعلموا انكم تهضروا قدام الناس بلا ما تخجلوا، بلا يجيكم واحد الاحساس ديال انكم كديروا شي حاجة عيب. ملي كنا صغار كان كيجي عندنا الاب، كيجي عندك الاب نتاعك او الام نتاعك، او كيجي عندك واحد السيد من العائلة كيقول لك: واش ما كتحشمش؟ واش ما كتحشمش؟ واش ما كتخجلش؟ علاش؟ حيت كتكون كدير شي حاجة نتايا الناس يقدروا يشوفوك، ما تبغيش الناس يشوفوك وانت كديرها. اللي كيكمي، اللي كيشرب، اللي كيدير شي حاجة خايبه، ما يبغيش الناس يشوفوه. ولكن اللي كنتي كدير شي حاجة زوينه، شي حاجة كتفيد بها نفسك، كتفيد بها المجتمع، donc علاش غتحشم؟ donc كاينين بزاف ديال الدراري والبنات تبارك الله راسهم عامر تقال، عندهم معلومات، عندهم بزاف ديال الحوايج اللي يقدروا يشاركوا مع الناس، ولكن كيحشموا، ما كيقدروش يشاركوها. علاش؟ حيت كيخجلوا. داكشي كنقول لكم اسيادنا، راه السنطيحه اهم من الدبلوم، الزعامه اقوى حاجة نتوما كتمتلكوها. وملي كنهضر انا على الزعامه، كنهضر على عندك شي حاجة بغيتي تدافع عليها، عندك شي حاجة بغيتي توصلها. واحد السيدة كنت اشتغلت معها، مرات تنسى ليا، ملي جا داك الاضراب اللي كان في المغرب، واحد السيدة قالت لي: انا ما عمرني في حياتي هضرت قدام الكاميرا، ما عمرني في حياتي هضرت قدام الناس، ولكن ملي ولادي تضروا ما بقيتش كنتسوق لحتى شي واحد، مشيت للمدرسة وهضرت وكذا وكذا وكذا، ومشيت ولقيت واحد المنصة او لقيت واحد القناة كتهضر، حتى واحد ما قدر يهضر، ومشيت انا هضرت، والناس ولاو كيقولوا لي: بغيناك انت تكوني تهضري علينا وتوصلي صوتنا وكذا وكذا. والناس تاقوا فيا وتاقوا في l'énergie ديالي، وانا ما عمرني درت هادشي من قبل. هاد السيدة هادي ملي كنت كنتواصل معاها اكتشفنا بانه هي عندها هاد القدرة على انها دير، انها مركزه في الحاجة اللي هي. عارفه ومركزه في ال message اللي بغات توصل. donc هذه مهارة في حد ذاتها. كاينين بعض منكم ما عمرهم وقفوا قدام الناس وتكلموا، ما عمرهم وقفوا داروا présentation، ومن النهار الاول كتصدق، ومن النهار الاول كيصفقوا عليهم الناس ويقولوا تبارك الله عليكم. علاش؟ حيت هاد الناس connectés مع نفسهم. راه ديما كنقول انايا، انت دير بحال واحد الرسام كيرسم والناس كيتفرجوا فيه، donc ما مسوق انت، ما خصكش تسوق الجمهور، انت خصك تركز على الرسمة ديالك. واحد الموسيقي، واحد السيد كيقرا قران، واحد السيد كيمارس واحد المهارة كيقرا، انت غتركز في ديك المهارة ديالك، غتركز في الحاجة اللي انت كدير، وما تسوقش الناس بزاف شنو كيقولوا عليك، ما تسوقش النظرة ديال الناس، الشكل ديالك ما تركزش عليه بزاف. المهم هو تكون نتايا وتكون نتيا clean، راضي على نفسك، شنو ما كنتي كدير كون راضي على نفسك. راه كاينين واحد الناس في ال social media، نتوما كتعرفوهم اكثر مني انايا، مسنطحين، كيمارسوا الرذيله، كيفجروا بالمعصيه، كيتاجروا بالمعصيه، وما كيحشمش انه يتعرى، وما كيحشمش انه يقول كلام ماشي هو هذاك. donc هذا السيد هذا اللي راسو خاوي، السيد اللي راسو خاوي، ما كتحشمش انها تتاجر بالمعصيه، وانت اللي راسك عامر وانت اللي راسك عامرة كتحشم. داكشي علاش حنا كنشوفوا المغاربة او كنشوفوا بعض الناس كي الصورة ديال المغرب هما اللي مسبقين انهم كيبينوها للعالم الخارجي، ومسنطحين وما كيحشموش، وانت اللي تبارك الله عندك ما تقول، انت اللي عندك ما تقولي حشمانه. رسالة لكم سيدنا كاملين، تعلموا تهضروا قدام الناس، تعلموا تهزوا تليفوناتكم، كلكم عندكم تليفون، تعلموا تهزوا التليفون ديالكم وتخرجوا برا وهضروا، هضروا على اي موضوع، عطي رايك، عطي رايك. انا ديما كنقول انايا العلم كيبدا ملي كنعطي رايي، الوعي كيبدا ملي كنعطي رايي. ما يمكنش لك انت تتعلم وانت ما عمرك عطيتي رايك على اي حاجة غتعلمها. بغيت تقرا الطب، عطي رايك على الطب. بغيت تقرا الهندسه، عطي رايك على الهندسه. بغيت تقرا l'économie، عطي رايك على l'économie. بغيتي تهضر، عطي رايك. ماشي انت او انت تبقى غير حشمان، تبقى غير شاك في القدرات ديالك، تبقى فهمتيني خجول. علاش اسيادنا؟ علاش غتخجل؟ ما كدير حتى شي حاجة عيب، ما كدير حتى شي حاجة اللي غادي تضر بها المجتمع ديالك. donc هضر وتكلم، ça marche. donc رسالة اخيرة باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو، تكونيكطاو مع نفسكم، حاولوا تركزوا مع اي حاجة كتخرج من فمكم، وركزوا مع الانسان اللي كيشوف فيكم، وركزوا مع الانسان او ركزوا مع الحاجة اللي نتوما باغيين توصلوا، وما تسوقوش الناس. راه كل واحد عايش حياته، كل واحد كيدير خدمته. كاينين الناس ورايا انا ما كنشوفهمش دابا، اقسم لكم بالله ما عارف شكون اللي ورايا، ولكن عارف حاجة وحده، كل واحد جا لهاد البلاصة هادي باش يدير الحاجة اللي هو المفروض انه يديرها. اللي جا عنده stress راه جا كيرتاح، اللي عنده break من الخدمة جا يرتاح، اللي باغي يكمي راه كيكمي، اللي كياكل راه كياكل، اللي تلاقى هو صاحبه وصاحبته راه كيجيو يريحوا. مسائل مضبوطه، كل واحد كيدير خدمته. انا جيت هنايا عندي شي خدمة كنديرها، في نفس الوقت كنهضر معاكم، donc انا مركز معاكم، ما مركز مع حتى شي واحد، marche. donc حتى التعابير ديال وجهي، الناس اللي كيفهموا شوية في لغة الجسد عارفين بان التعابير ديال وجهي ملي كنكون انا كنهضر راه كتشوفوني sérieux بزاف. علاش؟ حيت ما مركز مع حتى شي واحد، وما كيهمنيش وجهي كيفاش غيشوفوه الناس، ما كيهمني حتى شي واحد. المهم هو نشارك، ومهم هو نوصل الرسالة للناس اللي معنيين بالامر بها. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم وسيرنا. كلمة اخيرة غادي نقولها لكم، ثقوا في نفسكم. الله عز وجل نفخ فيكم من روحه وعطاكم سره. ثقوا في نفسكم، ثقوا في القدرات ديالكم، تشجعوا. وبغيت كل واحد فيكم ياخذ وقت في حياته ويهضر ويتكلم ويسمع صوته للناس. العرب خلقوا بالنسبة لينا، تخلقوا باش يهضروا، تخلقوا باش يسمعوا صوتهم. قوتنا احنا لسنا صناع، حنايا ما تولدناش كصناع. قليل اللي كتسمع شي انسان كيصنع او معروف بالصناعه، mais تولدنا عندنا واحد الخاصية اننا des commerciaux. العربي بالفطرة يقدر يبيع لك اي حاجه، العربي بالفطرة يقدر يبيع، يقدر يهضر. واعرين حنا في الهضره. سير لمراكش شوف الناس كيديروا الهضره، سير للشمال شوف الناس كيديروا الهضره، سير الاحياء الشعبية في كازا شوف الناس كيديروا الهضره. 10 للتسعة ما قاري ما والو، ولكن واعر في الهضره، يوصل لك اي message ويبيع لك اي حاجه، يبيع لك الحوت في الماء. donc هذه بالنسبة لي انايا انا قوه، بغيتك انت وانتي تستعملها، وبغيتك انت وانتي تزيد توعى بها. هادشي اللي كاين. كان معكم دكتور انس neuroscientist، ونتمنى هاد la vidéo هذا تكونوا استفدتوا منه، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. والحالات الخاصه، الناس اللي بغاو يزيدوا يخدموا على هاد المهارة ولا بغاو يزيدوا يطوروا هاد المهاره، راه كنوفروا هاد الخدمة هذه في الاونس تيوري في الشركة نتاعنا. donc ما عليك الا تواصل معنا على الانستغرام او على الايميل غنخليه لكم هنايا، يمكن لكم تصيفطوا رسالة. ويمكن لينا كاينه خليه غتواصل معكم، تعطيكم les tarifs، تعطيكم كل شيء، ويمكن لكم عن بعد تخدموا على هذه المهارة ديالكم، ونتبعوا معكم بالتمارين، ونتبعوا معكم معايا انايا des séances individuelles، des séances appel vidéo، كنعلموا هذا الشيء هذا باش نتوما كتقواو. حنا كنعتبروها حتى صدقه جاريه، حيت ملي كتعلم الانسان هذه المهارة هذه كيزيد يطورها وكيزيد هو يبيع ويسوق لنفسه اكثر واكثر، سواء كنتي ربة بيت، سواء كنتي خدامه، سواء كنتي خدام، سواء كنتي مسؤول على اسره، سواء كنتي انت كتقرا او كتخدم، سواء كنتي انت عندك واحد القوة وبغيتي تخرجيها مع الناس. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي.